الفراخ تتراجع 20 جنيها خلال أيام. مفاجأة في أسعار الدواجن والبيض. أهلا بكم من جديد متابعينا الكرام، ونتمنى دائما أن تكونوا في أفضل حال. سجلت أسعار الفراخ وأسعار الدواجن تراجعا اليوم بقيمة حوالي 5 جنيهات، مقارنة بأعلى سعر وصلت إليه وهو 80 و82 جنيها قبل أيام، بالتزامن مع توقعات تراجع سعر الكيلو 20 جنيها خلال أيام، نظرا لأنه من المتوقع تحسن العرض من الدجاج والبيض أواخر شهر فبراير نتيجة اكتمال الدورات الجديدة. وسجل سعر كيلو الفراخ الدواجن البيضاء ضمن أسعار الدواجن بدءا من 71 حتى 72 جنيها في المزرعة، وبين 75 و 78 جنيها في المحلات للمستهلك، بعد أن سجل 82 جنيها قبل أيام. وعن أسعار الدواجن اليوم تختلف بشكل طفيف من محل لآخر ومن محافظة إلى أخرى، فيبدأ سعر الدواجن الأمهات من حوالي 61 إلى 62 جنيه من أرض المزرعة، بينما يتم بيع الكيلو منها للمستهلك في حدود 66 ل 67 جنيه. وسجل سعر كيلو البانيه اليوم 160 جنيها بعدما وصل إلى 200 جنيها، ويصل حتى 175 جنيها بحسب المنطقة للمستهلكين. وكان سامح السيد رئيس شعبة الدواجن بغرفة الجيزة التجارية قد كشف عن مفاجأة بخصوص أسعار الدواجن ومنتجاتها الفترة المقبلة، تحديدا خلال أيام ضمن الشهر الحالي. توقع رئيس شعبة الدواجن بغرفة الجيزة التجارية عن في تصريحات له تراجع سعر الكيلو الدواجن بنسبة قد تصل إلى 25% من 15 وحتى 20 جنيه للكيلو الواحد، بداية من منتصف فبراير الجاري حتى على حد قوله، في الوقت الذي يقترب فيه خروج دورة جديدة. وعن أسعار الدواجن اليوم، ليبدأ السعر من 74 جنيه وقد يصل إلى 80 جنيه للكيلو للمستهلك في بعض المناطق النائية. الدواجن البلدي بين 95 ل 100 جنيه للكيلو، الأوراق من 80 ل 85 جنيه للكيلو، البانيه بين 160 ل 180 جنيه للكيلو، الأجزاء بين 40 ل 42 جنيه للكيلو، الأمهات البيضاء 66 إلى 67 جنيه للكيلو للمستهلك. ووصلت سعر الكتاكيت اليوم كتكوت أبيض 22 ونص ل 23 جنيه، الكتكوت الساسي ما بين 15 ل 17 جنيها. أما عن أسعار كرتونة البيض فجاءت البيض الأحمر سجل من 104 ل 105 جنيها في المزرعة، و110 120 جنيه للمستهلك حسب المنطقة. وسعر كرتونة البيض الأبيض وصلت 99 ل 100 جنيه في المزرعة، وبين 105 110 للمستهلك. وسعر البيض البلدي بين 120 و 124 جنيه للكرتونة للمستهلك. وطاب أوقاتكم وسلم الجميع، وتحياتي لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء.